السؤال الثاني يكون عادة كالآتي. طبعا صيغة السؤال ممكن تختلف من شخص لآخر، لكن في المجمل هذا هو ما يطرحه الإخوة المسلمون. كيف يكون الثالوث 1 زائد 1 زائد 1 تساوي 1؟ هذا الاعتراض هو اعتراض منطقي، ممكن نقول، يعني بيحاولوا بطريقة منطقية الاعتراض على الثالوث المسيحي. كيف يعقل أن يكون 1 زائد 1 زائد 1 تساوي 1؟ طبعا في هذه الحلقة سأضع الاعتراضات العقائدية والأسئلة المتعلقة بالعقائد في الأول، ثم نتحدث عن الأسئلة المتعلقة بالأخلاق في الأخير. إذن كيف يكون 1 زائد 1 زائد 1 تساوي 1؟ هذا السؤال فيه على الأقل 3 مشاكل. أولا أنه يفترض بأن الله يشبه الأرقام، وحاشا لله أن يكون شبيها بالأرقام. الشيء الثاني الافتراض بأن الله يشبه بالضبط الرقم 1، أنه مش فقط أنه شبيه بالأرقام، أنه يشبه رقم 1 بالضبط، وهذا افتراض لا نتفق عليه. يعني لما تحججني بشيء لازم المنطلقات التي تنطلق منها أن نكون متفقين عليه، الأرضية التي تبني عليها. والافتراض الآخر بأن ذات الله فيها عملية حسابية، وبالضبط عملية جمع، أن ذات الله تجري عليها عملية حسابية وبالذات عملية الجمع. إذن 3 افتراضات خاطئة أصلا، وسأبين خطأها بأسئلة أطرحها بالمقابل على صاحب السؤال مهما كان صاحب هذا السؤال. ماذا لو كان الله لا يشبه الأرقام؟ ماذا سيحصل لعمليتك الحسابية؟ الله الكلمة زائد روح زائد ذات. هل تجمع الذات مع الروح مع الكلمة بذات الطريقة التي تجمع بها الأرقام؟ لا طبعا، لأننا لو أضفنا مثلا ماء زائد ماء زائد ماء يساوي ماء، لو أضفنا هواء زائد هواء زائد هواء يساوي هواء. فلماذا تفترض أن الله يشبه الأرقام؟ كلام زائد كلام زائد كلام يساوي كلام. لماذا تفترض بأن الله يشبه بالضبط الأرقام؟ الشيء الثاني، ماذا لو كانت العملية ليست عملية جمع؟ من قال لك أن أخذنا إله وأضفناه إلى إله ثم أضفناه إلى إله آخر؟ بطبيعة الحال سيكون 3 في هذه الحالة. لكن ماذا لو لم تكن عملية جمع أصلا؟ ماذا كما يرد البعض يقول هي عملية ضرب، 1 في 1 في 1 طبعا يساوي 1. فأنت تفترض أنها عملية جمع وتريد أن تأخذ افتراضك حجة علي. الشيء الأخير، ماذا لو كان الله لا يشبه رقم 1؟ ماذا لو كان الله يشبه ما لا نهاية؟ فإذا ما لا نهاية زائد ما لا نهاية زائد ما لا نهاية تساوي ما لا نهاية. إذن الافتراضات ال3 على الأقل هذه الافتراضات خاطئة. طبعا لو دققنا أكثر ممكن نطلع بمشاكل أخرى في هذا السؤال. فالله ليس رقما، الله لا يشبه بالضرورة رقم 1، والعملية ليست عملية جمع. فإذا في هذه الحالة الله في ذاته هو آب وابن وروح قدس، لم نضف شخصا على شخص. هكذا هو كينونته، وجوده هكذا من الأزل إلى الأبد. لم يقم المسيحيون بجمع عناصر متفرقة ليحصلوا على وحدانيتهم، بل آمنوا بأن الله موجود بهذه الطبيعة منذ الأزل وسيبقى هكذا إلى الأبد. نتمنى أن هذا الجواب يكون مقنع ومفصل وبالتدقيق وبكل وضوح. السؤال الثاني،